هذا هو أنت، ونفترض أن هذا هو الشخص الذي ظلمك، وأنت تتجادل معه سيحصل بينكم جدل، ثم يأتي شيء مؤلم جدا يعور قلبك. ليش؟ لأن هذا الشخص سيروح لمين؟ يروح لمجموعة أشخاص أنت تعلمهم، وبدأ يكلمهم ويكلمونه وكذا، وبدأ يقنعهم أنك أنت الظالم، وأنت تشوف أنه يا أخي حرام عليك، هذا الكلام يقوله كذب، أنت تكلم الناس تقول هذا كذاب، هذا كذا، هذا ما يصير. ثم يحصل لك ألم أسأل الله أنك ما تحس فيه، اسمه ألم انتظار اعتذار هذا الشخص، تستناه يعتذر لك، الجدل قائم وانت تستناه يعتذر لك. هذا المشهد جدا رهيب، ما له حل. شو الحل؟ هذا الشخص ظلمك وقاعد يفش ويعلم الناس، لازم تدخل في المعادلة أمرا مهما جدا. أول أمر أن تعلم أن الله سبحانه وتعالى يعلم، وأن تعلم أن الله سبحانه وتعالى يحكم، فالله يعلم ويحكم. يعلم ماذا؟